او تحت هذيك صبر. Bon ها هذاك هو. طل شوف من دقيقة شوف. صاي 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 مريقة. واش معاه ال échantillon تاعها؟ اعطيني هي حطها ثم ال échantillon وخليها. اروح بدي لي marquer لي، شوف صبر بدي لي بالترموز هذه. هي كاينه 10 من كل موديل. ها مدام هذه 45، هذه 50,000. ها 45 50. صبر ركب هذا تاعها مليح التاج تاعها. هم راح يماركيو لكم les prix madame. حموديه كي تخلص هذيك روح جبد لي coupe-glace من هي. ال coupe-glace في زوج. صابر دقيقة باك شوف. بسم الله يا ربي، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صباح النور خالتي، لاباس بخير؟ ابابا قدامك شوف ال prix تاعها من الداخل هذيك. شحال هذا من 80 نحسبها. 65 80 هي solde هذيك. 145. هذو 140 في ثلاثة، 140 في ثلاثة صابر على بعضها. لميمة هذه 65,000، هذه 75، هذه 85، وهذه 95. هذا 65. يا بسم الله يا ربي. السلام عليكم، صباح الخير على الجميع. ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا لاباس. كثروا لنا ال partage، كثروا لنا les commentaires كي الاداب العوايد عن تحطيم الاسعار. يوميا جديد، يوميا arrivage جديدة خوتنا، كل يوم جديد عن تحطيم الاسعار. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. كثروا لنا les commentaires وال partage، خليو ال live يطلع عندنا خوتي. دوك نوليو لهنا مش مشكل، دوك نوليكم نعطيكم كاع détail كامل. حمودي روح ريقل لي خويا les coupe-glace هذوك، les coupe-glace ريقلهم كيما راهم، ديرهم طول بعضهم سامين بعضهم، نحي لي السكريات الزايدين هذوك. خالتي 100,000 هذيك 100. مدام دوك نجاني جاي لي هذاك. بسم الله يا ربي خوتنا ال coupe-glace تاع 65,000، ال coupe-glace تاع 65 راهي متوفرة بسم الله ما شاء الله بقوة. ال chope خوتنا، ال chope هذا ال doré خوتنا، حجم كبير بسم الله ما شاء الله، تاع tisane تاع jus ديروا فيه واش حبيتي مدام، روعه ما شاء الله. تاع كاباتشينو تاع jus تاع امورات ديري فيه واش بغيتي. Les motifs راه فيه les motifs الله يبارك بسم الله ما شاء الله، روعه وتوفر خوتي. La quantité راه كاينه منه. وشني والله ماني على بالي، كنا انا دوك نشوفوها والله ما نعلم. صابره هذا قد بعناه قد 25، 6 ب 140,000، 6 ب 135، 6 ب 135,000 خوتي راه عاود توفر. هذا بعناه من قبل ب 150 ومن بعد ب 140، اليوم راهو ب 135,000. ال quantité راه كاينه، الناس اللي جاو حوسوا عليه ما لقاوش، المهم راه متوفر. Les motifs خوتي راهو فيه، اللي حاب يدي بالحبه راهي ب 25,000، بالقطعه 25، اللي حاب يدي 6 ب 135. كثرونا ال partage خاوتنا. سامحيني تشوفي الدقيقة مدام، سامحونا رمي ما تشوفوا، سامحونا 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 سامحونا. فرغ لي panineuse هذه صابر، فرغ ال carré خلاص صابر صابر، فرغ لي ال panineuse ال carré هذه، فرغ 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 فرغ. بسم الله يا ربي العزيز. قلت لك خليونا شوية العطلة، ها هو انا هضري معاهم، قالوا لكم خليونا شوية العطلة ما تشريوش كلش، خلاص راهم سمعوك قالوا لك بربي ان شاء الله نخليوكم للعطله. خاوتي بسم الله الميزان 55,000 راه عاود توفر خاوتي، السعر تاعو 55,000 راه عاود توفر. جبنا لكم خاوتي البرما inox هذه تاع الدولكس، برما inox 12 لتر 620,000، 620. ال friteuse خاوتي راهي عاودت توفرت، les couleurs كالعادة فيها deux couleurs، فيها ال noir فيها ال gris، راهي عاودت توفرت. ال friteuse خاوتي راهي عاودت توفرت، السعر تاعها 900 كالعادة. جبنا لكم خاوتنا العصاره هذه تاع تشينا، هاي الله يبارك بسم الله ما شاء الله، راهي معروفة خاوتي هذه. كالعادة toujours ال Multi Smart، toujours ال Multi Smart العالمية هكذا. Toujours ال Multi Smart راهي عاودت توفر، السعر تاعها 535 بسم الله ما شاء الله. عاودنا وفرنا لكم ال blender خاوتي بعد غياب طويل خاوتنا، عنده واحد 10 ايام ولا 15 يوم اللي خلص لنا، راه عاود توفر كالعادة والعوايد. فيه زوج طياس خاوتي، ها فيه زوج طياس، طاس هذا خاوتنا تحبوا ترحيو فيه كيما نقولوها قهوة ولا امورات، يرحي كلش. المهم زوج طياس خاوتي، السعر تاعو 485. Blender خاوتنا يرحي كلش، هذا الله يبارك يرحي كلش. Quantité راه كاينه quantité منه خاوتي، راه عاود توفر الله يبارك بال quantité. ال panineuse خاوتي اللي جاو حوسوا عليها ال carré راهي عاودت توفرت الله يبارك، ال quantité راهي كاينه بسم الله ما شاء الله. العصاره تاع تشينا ثاني خاوتنا تاع 245 راهي عاودت جات بقوة بال quantité. المهم خاوتنا عن تحطيم الاسعار تلقاو غير ال quantité والسومه زاهيه باهيه كالعادة والعوايد. كثرونا ال partage خاوتنا، les commentaires، مازال كاين الخير الله يبارك، مازال كاين الخير الله يبارك. الرحايه ثاني خاوتنا عادت توفرت، الرحايه تاع قهوه. اللي جاوب بزاف الناس حوسوا على ال porte-épices هذه، 13 قطعه تاع السيراميك خاوتنا، 13 قطعه. قداه درنا لها هذه من قبل؟ قداه؟ 180 خاوتنا. هذه راهي فيها 13 قطعه، ال quantité راهي متوفرة خاوتنا، رانا جبنا لكم منها quantité كبيره، الناس الكل تدي باذن الله. السعر تاعها 180 الف هكذا، فيها 13 قطعه خاوتي. هات يا معاك. ها استغفر الله، 11 قطعه، 11، فيها 11 قطعه خاوتنا، ب 180 الف. les couleurs، فيها couleur زوج و couleur اخر. واش هي صابر هذه ولا واش les couleurs اخر؟ ال marron. فيها trois couleurs خاوتنا. porte-épices خاوتي اللي جاو بزاف الناس حوسوا عليها، راهي متوفرة الله يبارك بقوه. السعر تاعها 180 الف الله يبارك. les commentaires راه ما كانش خاوتنا، les commentaires راهم ما كانش. دوك نوريكم ثم تاع les سكريه تاع les couleurs تاعها كامل اللي جاي ليها. الخير كامل متوفر خاوتنا، بسم الله ما شاء الله. ال porte-épices خاوتنا هاي اللي قعدت لنا، قعدوا ربع حبات الاخرين هذو. نجيوكم من لهنا، بسم الله يا ربي. شوف عاودنا راه عاود توفر تاع زوج قطع ب 40 الف، اللي ما لحقوش البارح رانا عاودنا وفرنا منه زوج ب 40 الف، 20 الف حبه كيما هكذا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. تاع jus، تاع كاباتشينو، تاع كلش. نعم او 135، هذيك 135 درهم. ال coupe-glace ثاني جا خاوتنا اللي جبناها البارح وخلاص 55 الف، 65 الف، راهي عاودت توفرت خاوتي، جبناها البارح هذه خلصنا في دقيقه، راهي عاودت توفرت. جبنا لكم حتى هذه خاوتنا ثاني، تتباع بست قطع ولا بثلاث قطع كما حبيتوا. هذه تاع الورده خاوتي، 6 ب 65000، ثلاث قطع ب 23، 33000، ثلاث قطع كيما هكذا خاوتي ب 33000. اللي تعبت تدي 6 راهم ب 65000. هذه راهي متوفره، ال quantité راهي كاينه. coupe-glace تاع الورده هذه خاوتي، بسم الله ما شاء الله، روعه، هذه مليحة بزاف الله يبارك. المهم خاوتنا راه متوفر اليوم الله يبارك خير كبير. نعاود لكم خاوتنا، هكذا تمشي ثلاثة 3 pièces ب 33000، اللي تدي 6 ب 65. عندنا الموديل هذا 6 ب 65000. عندنا هذه خاوتنا قلنا لكم 20000. ال coupe-glace خاوتنا هذه اللي رانا مدايرين la solde 65000، راهي متوفره، راهي هذا وين فرغناها. ال chope خاوتنا هذا تاع الزجاج، هذا ال doré، هذا الباهي هذا الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. ست قطع ب 135 الف، راهو عاود توفر. les motifs راكم تلقاهم مخلطين، les motifs في trois motifs كيما راكم تشوفوا فيهم لهنا الله يبارك، يهبلوا يهبلوا يهبلوا. ال quantité خاوتي اليوم راه كاينه quantité كبيرة هكذا، راهو كاين منه la quantité. عاود لي الميزان، حبه ب 25، اللي تحب تدي حبه، اللي تحب تدي 6، 6 ب 135، 6 ب 135 خويا، وبعناهم ب 150 العزيز هذو، 55 بك الميزان. الميزان خوتي 55000، راهم كاتبين له هما هنا 7 كيلو، راهم يهز 7 كيلو، راه يهز غير 5 كيلو خوتي، هذا ما كان، راهم جربوه قالوا يهز 5 كيلو فقط، باه الواحد يكون صادق خوتي في البيعة تاعو. هما كاتبين له 7 كيلو بصح ما يهز 7 كيلو، يوزن غير 5 كيلو خوتي هكذا باه نتفاهموا. ال quantité الميمه 55000. البرما inox تاع الدوليكس خوتي، هذه تاع الشاف، inox 12 اطار، هزي من ثم تاخذو كي كامادا، 100، 620 الف، 12 اطره خوتي، هذه راهي 12 اطره هكذا. جبنا لكم خوتي هذه العصاره تاع ال jus، راهي بسم الله ما شاء الله روعه خوتنا، هذه راهي روعه. انا نقول لكم لا شريتها، نقول لكم انا مدي واحدة ليا لداري، هذه عجبتني بزاف، شفت في القهويه خدموا بها، كي عجبتني مدي واحدة لداري، c'est pour ça اللي جبتها هكذا. هذه انا مدي واحدة ليا لداري، خاطر شداه تخدم خدمة خوتي الله يبارك روعه. هذه العصاره 535 اما ها وين يجي ال jus تاعك القشور حاشاك كما نقولوها ولا العلف وهذا كم يخرجوا لنا في هذه. المهم تعصر خاوتنا، تخدم خدمة ما شاء الله. فيها الصفايه خاوتنا لداخل inox، صفايه inox. المهم خاوتي هذه عصارة عالمية طول، صدقوني خاوتي غير عصارة الله يبارك روعه. هذه عصارة الله يبارك بسم الله ما شاء الله روعه ما شاء الله، ما تندموش عليها خلاص. حجم تاعها حجم كبير خاوتنا، هذه حجم تاعها راهي حجم كبير الله يبارك. هذه يخدموا بها بزاف صحاب القهاوي خاوتي اللي يخدموا كما نقولوا العصير. او هز من ثم وليدي، هز من ثم هز، يعصروا بها كما نقولوا اصحاب القهاوي بزاف. هذه ما تندموش عليها اطلاقا هكذا الله يبارك روعه. حطها منا فاتح وخليها هاي الله يبارك روعه وما شاء الله، ماشي فين دام خلاص. السعر تاعها خاوتي 535 الف. ال blender خاوتي راهو متوفر، la marque رينوكس، فيه خاوتي كما نقولوها زوج طياس، في طاس هذا وفي طاس هذا، تاع jus، تاع مكسرات، تاع امورات، تاع اللحم، تاع خضرة، ترحي بيه واش بغيتي مادام. هذا روعه. Blender فيه موتور خوتنا، دبابه. هذا هو الدبابة تاع الكوزينه. 235 خالتي، هذه 235 هكذا. العصاره راهي متوفرة خالتي، عاوده توفرت. نجيكم دوكا لهي الترامس خوتنا، نعطيكم les détails تاع الترامس. نجيكم لهنا نعطيكم les détails تاع الترامس والسكريات اللي توفروا لنا خاوتنا. بسم الله ما شاء الله، سكريه خاوتي تاع ضياف، الله يبارك، روعه. بسم الله ما شاء الله، هاي كي دايرة روعه. السعر تاعها خاوتنا هذه 45، فيها trois couleurs كيما راكم تشوفوا فيهم هكذا. فيها هذه خاوتنا راكم تشوفوا فيها، الله يبارك، la couleur تاعها كي دايره، وفيها هذه، وفيها ال doré تاعها هذه، ها هاي doré argenté، وفيها هذه شغل رايحة لل noir، روعه. les couleurs كامل شابين خاوتنا هكذا، normalement راهم واضحين. السعر تاعها 45000. عاودنا وفر لكم هذه اذا كان شريتوها، بعناها من قبل ب 70000. هذه بعناها من قبل ب 70000. حجم تاعها حجم متوسط، ماشي كبيرة وماشي صغيره. هذه اليوم راهي ب 50000 خاوتي. la quantité راهي كاينه، la quantité منها. عاودنا وفرنا لكم البلاره هذه خاوتي اللي بعناها من قبل، بعناها ب 165000 3 pièces. اليوم راهي عاودت توفرت، السعر تاعها 140000، 140000. ال quantité خاوتي راهي كاينه quantité. الناس اكو تدي باذن الله، الناس كامل تدي باذن الله وتستفاد من التخفيضات وتحطيم الاسعار هكذا خوتنا. نجيوكم دوكا لهنا للترموس. ترموس خوتنا هذه تاع كيما نقولوها تاع النساء، كيما نقولوها اللي يعودوا كيما نقولوها يربيو، يحتاجوها خوتي بيديروا فيها كيما نقولوها الحليب لولادهم ولا يديروا فيها الماء سخون. هذه حاجة مليحة خاوتي، هذه راهي روعه، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. السعر تاعها خاوتنا، les couleurs راهي فيها الالوان خاوتي. حنا شغل juste جبدناكم زوج حبات، زوج حبات باش تشوفوا غير كيما نقولوا العرض. الالوان راهي فيها الالوان كيما راكم تشوفوا فيهم، الالوان راهي فيها الالوان. الصغيرة 65. عندنا هذه خوتنا تهز نص اطره، هذه تهز نص اطره 75. عندنا هذه تهز كيما نقولوها 0.75، 0.75 هكذا بين نتفاهموا خوتنا باش تعرفوا الحجم. ولا دوك نبدا لكم منها خاوتي. هذه تهز اطره، هذه تهز 1 3 95000 اطره. كما نقولوا الجماعة هذوك لي شونطيات ولا في بيرو ولا حب يدي معاك كما نقولوا تاي ولا قهوة سخونه، هاي l'affaire خاوتنا، هذه هي l'affaire. السومه تاعها خوتنا 95 بالكبيره. اللي اقل منها حجم خوتي 0.75 كما راكم تشوفوا فيها لهنا، يعني اقل من اطره ب 85000. ومن بعد نجيو لهذه فيها نص اطره ب 75000. خوتنا les commentaires ماهمش يطلعوا ليا، les commentaires ما كانش، واللي راهم يتفرجوا فيا مانيش على بالي في قدام راهم يتفرجوا فيا، parce que انا حابس والي في 214، مانيش على بالي. واحد فيكم يدخل لنا ال live ترى يشوف لنا، ولا شوفوا لنا نتوما راكم تفرجوا فينا، عطيونا ترى، شوفوا لنا ترى في اللي راهم يتفرجوا فينا. بارك الله فيكم، ربي يعطيكم الخير والخمير والقمح والشعير. قده 234، 234. مش مشكل، 241. الله يبارك، اللهم زيد وبارك. خاوتنا زيدوا بارطاجيونا ال live بان نكملوا لكم، نعطيكم واش كاين واش ما كانش، بان نعطيكم واش كاين واش ما كانش. خاوتي هذه تهز النص تاع النص اطره، النص ربع اطره، يعطيك الصحة، النص تاع النص اطره صافي يدير ربع اطره. هذه ب 65 هكذا، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. البلاره خاوتنا الزجاج هذه بالمغطى، هذه تاع القهوة، تاع السكر، تاع الامورات. صحيت الخويله صحيت، هذه هاي الله يبارك روعه، قهوة سكر امورات، ديري فيها واش حبيتي مدام. السعر تاعها 3 pièces كيما هكذا ب 140000. السكريه قلنا لكم راهي promotion خاوتي، هذه promotion 50000. عندنا هذه ب 45. نجيكم دوكا لهنا لل porte-épices خاوتي، نجيكم لهنا لل porte-épices، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. ال porte-épices خاوتي هذه الناس بزاف جاو حوسوا عليها، المهم راهي عاودت توفرت، السعر تاعها 180000، هذا ما كان 180000. الخير كامل راكم تلقاو خاوتي متوفر، بسم الله ما شاء الله. الليستر تاع 50 خاوتي راه متوفر. الله يبارك. La série تاع الطبسي تاع 4 pièces 65. غرفيه وفنجان 90000 راهي كاينه، غرفيه وفنجان 6 6 90000 راهي كاينه. Soupière تاع 95000 راهي متوفرة بقوة، الله يبارك. الترامس تاع 275 زوج هكذا راهم كاينين. زيد هذا واش بقى، الغرفيه وفنجان خاوتي هذا واش بقى لنا منها ثاني. المهم الخير كامل راكم تلقاوه متوفر خاوتنا، الخير كامل راهو متوفر عند تحطيم الاسعار. مرحبا بكم، تخصوا غير نتوما برك و les j'aime تاعكم و les commentaires تاعكم، الله يبارك. تخصوا غير نتوما و les j'aime تاعكم و les commentaires تاعكم. مرحبا بكم خاوتي عند تحطيم الاسعار. العلمه كيما l'ANAM خاوتي وتدوروا على اليمنى، المحل راهو جاي في العلمه كيما l'ANAM تاع العلمه وتدوروا على اليمنى هكذا. اللي حب يجي من بعيد كما نقولوها بما يتع ما والو يدخل لل Google Maps خاوتي، يدخل Google Maps يكتب تحطيم الاسعار للاواني المنزلية العلمه، يجيبوا directement المحل، راهو ساهل مال خاوتي، المحل راهو ساهل مال. يكتب تحطيم الاسعار للاواني المنزلية العلمه، يجيبكم directement للمحل هكذا. الخير كامل راكم تلقاو متوفر عندنا خاوتي، بسم الله ما شاء الله، كاين كلش هكذا. مرحبا بكم خاوتنا. زيد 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 زيد، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، الخير كامل متوفر خاوتي. ها التقاشر، les socquettes تاع الرجال، تاع النساء، الكارسوه تاع الرجال، كلش متوفر الله يبارك، كلش. السيوانه خاوتي راه متوفرة جميع الاحجام، تاع الاولاد، تاع الرجال، تاع العجايز، راكم تلقاو كلش هكذا خاوتنا. مرحبا بكم، مرحبا بكم. ونزيدكم لهنا، نعاودكم هذه لهنا الناس اللي مازال ما شافوش الاسعار تاع les coupe-glace. ال coupe-glace خاوتي، ارواح زيد فرغ لنا كرتونة حمودي، ارواح. 65000 déjà هذه فرغناها خلاص، تا واش بقى منها؟ 65000. هذه جبناها البارح، تباعت في 5 دقائق même pas، منين فرغناها خلاص. 65000. ال chope هذا خاوتي راهو 20000، زوج ب 40، راه متوفر. هذا كل يوم نجيبو منه الله يبارك، رانا كل يوم نجيبو منه بال quantité هكذا. فرغنا كرتون اخرى ولا ديها طول بلاصتها، فرغها كيما راهي. هذه ثاني دير لها بلاصة حمودي، هذه تحب تبيع بالثلاثة، هذه تاع الورده هذه هكذا باش يفهم. هذه non 33 في 3 و6 ب 65، 6 ب 65. هذه روعه خاوتنا، هذه لحقت العام اللي فات حتى ل 90000، هذه لحقت خاوتي العام اللي فات حتى ل 90000. المهم راهي متوفرة، la quantité كاينه، السكريات كامل راهم بال double، الناس الكل تدي والناس الكل تستفاد والناس الكل تعمر ديارها باذن الله. مرحبا بكم خاوتي، ادعوا لنا دعوه زينة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.